كتبت الدارجة فيديو جديد غادي نحاولو نرسمو هاد النهار إن شاء الله نرسمو هاد الإسكيس هذا كما كتلاحظو عندنا هاد الدائرة هادي الرايون ديالها ممديفينيش من هاد الجهة ولكن من هاد الجهة عندنا الرايون 26 هنا هاد الدائرة هادي رايون هو 10 وهنا هاد ليبيسور هادي 3 وهنا لا ديستونس مي الزاوية هنا ممحدداش إذا غادي نرسموها في الأول ومن بعد غادي ندوزو للشي لاخر كما العادة ندخلو للإسكيس نختارو البلون ديالنا دونك غادي نشوفو من بعد إن شاء الله غادي عندنا واحد الرايون هنا ديال 12 هنا عندنا واحد لا ديستونس ديال 120 ولكن هنا واحد الرايون ديال 180 هنا جوج ديال لي سيركل لا ديستونس بيناتهم 20 وعندهم نفس السونتر إذا عندنا هاد المسافة هادي ثابتة هنا رايون 14 وعندنا هذا رايون 65 هادشي بعيد هنا ب29 على هاد المنطقة هادي وهنا رايون 6 إذا غادي يكون واحد السيركل على بورتور الداخل اللي غادي يكون الرايون ديالو غادي تشدو 65 غادي تنقص منها 29 وغادي تنقص منها هاد الرايون اللي هو 6 غتعطيك هاد الرايون هذا هنا وهنا السونتر هنا بعيد ب18 على هاد لاكس هذا إذا أتولي إسكيس غادي ندخلو لإكس إيكغيك ونبداو نرسمو هاد السيركل هذا ديالنا عشان منضيعوش الوقت غادي ندوزو بطريقة ميثوديك إيطاب بار إيطاب مغاديش نشوفو المود أفونسي لداخل غادي نديرو واحد الرايون هنا 26 من هنا من بعد غادي نزومي غادي ندخل لداخل عندي واحد الرايون 10 دوبل كليك على السيركل رايون 10 من بعد غادي نجي هنا غادي نحط المهم هاد لابارتي دو صغيورة هنا غادي نخليها من بعد بيسكو أنا دوبل كليكيت على الرايون مبغيتش نضيع الوقت غادي نصاوب غير لي سيركل هنا عندها رايون 12 رايون 12 هنا غادي نحطو هنا 12 هكا وعندي واحد الرايون خور اللي هنا غادي يكون 180 تقريبا هنا 180 إلا رجعت اللور من هنا غادي تبان لي بوزيسيون ديال هاد السيركل اللي هو 180 غادي نديزاكتيفي الرايون غادي أولا غادي نديزاكتيفي السيركل هنا بهادي غادي نجي لهنا غادي نقول بأن هاد السيركل هذا وهاد السيركل هذا راهما طونجون بحال هكا طونجون اكستيريورمون ماشي انتيريورمون دونك غادي نحط هادو بحال هكا هذا مع كونترول مع هذا طونجونت بحال هكا دابا غادي نجي لداخل غادي نحط هنا كما كتلاحظوا عندنا هاد البارتي هادي اللي هنا بعيدة ب8 يعني 8 ناقص 26 ناقص رايون ديال 10 يعني 16 ناقص 8 هنا عند الارتفاع عندنا هنا 8 وليبيسور ديالو هو 3 يعني غادي نجي هنا غادي نختار هذا غادي نحط من هنا عندنا او بليس دو سا راه انكليني دونك شنو غادي نقد ندير دونك هنا التحدي هادو ما جايينش هكا بيربونديكولار زعما فهاد لاكس هذا اللي هو فيرتيكال دونك هنا إلا رسمتي هذا غادي يجيك هذا بيربونديكولار دونك التحدي غادي نختار انا ديزاكتيفي نختار كونتور غادي نجي من هنا نرسم بحال هاد الشكل هذا وهكا بيربونديكولار وهكا هنا عندي هاد الكونديسيون هادي اذا غادي نختار دوبل كليك غادي نحط هاد المسافة هادي قلنا هي 3 وعندي من هنا لهنا قلنا هذا ديجا مديفيني لهاد الجهة هادي عندنا قلنا هي 8 بحال هاد الشكل هذا ولكن حاجة أخرى خاصنا هذا يكون دائما
هذا خصو يكون دائما بحال إلا موازي لا طونجونت. داكور. دونك هنا في هاد الحالة شنو تقد دير؟ عندك بزاف د الإمكانيات. غادي تختار واحد لاكس اللي تقول بأنه طونجون، غادي تفرض على أن هذا مع هذا غادي يكونو باراليل على هاد الشكل هذا، وهنا هاد لاكس هذا مغادي يأثر حتى حاجة. داكور. إذا هنا غادي يبقى عندي غير الإشكالية ديال الزاوية. غادي نحط أنا هاد الزاوية هادي هنا، غادي نفيكسيها. غادي نحط مثلا هنا الزاوية محدداش، غادي نقول واحد الزاوية ديال نقد نقول 50. داكور. وعندي حاجة أخرى، غادي نختار القومة، غادي نمسح الطريف هذا وهذا وهذا. هنا مازال ما قديتش أن هنا علاش عندي المشكل هذا مازال شوية انكليني. غادي نعاود نرجع اللور بحال هاد الشكل هكا، نزومي شي شوية. وهنا عندنا هاد طونجونس هادي نحيدها، غادي نفرض هنا هاد لا طونجونس، هاد لاكس هذا بغيتو يكون مهم. هنا غادي نعاودو نكونو بلو بريسي. غادي ناخدو لاكس من هاد السونتر هذا دايز في هاد الاتجاه هذا، غادي نفرضو هنا. دابا هنا نباراليزو نهضرو نكونو بلو بريسي. دونك أولا غادي نقول بأن هذا مع هذا يكونو بيربونديكولار. هنا نعاود نرجع. دونك هنا نحيد هاد الزاوية هادي، غادي نفرض على هذا الزاوية بحال هكا ديال 50. ومن بعد هذا غادي نجرو بحال هكا، غادي نفرض على أن هذا مع هذا غادي يكونو بيربونديكولار بحال هكا متعامدين. ونقد دابا نفرض هاد المسافة هادي، نفرض أن هاد المسافة هادي يكون في النص. نفرض أن هذا غادي تكون واحد المسافة ديال 1.5 بحال هكا. دابا نقد نخدم لاكوم ونمسح الطريف هذا، الطريف هذا وهاد الطريف هذا والطريف هذا. دابا غنحيد لي كونترانت باش غادي يبان لي ليليمون بيان فيني. دابا غادي نشد عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. غادي نعاودو 7 المرات في هاد الاتجاه هذا. غادي نخدم هاد العملية هي اللي هي روتاسيون. غادي ندير روتاسيون 7 المرات ديال شنو؟ ديال هذا كونترول وهذا وهذا. دونك هنا كيما كتلاحظوا ناض شوية د الروينة. دونك غادي نعاود إيشاب، ندير سيليكسيوني تو روتاسيون ديالاش من هاد السونتر انطلاقا من هاد البلاصة هادي 7 المرات بحال هكا. انطلاقا من هنا بحال هاد الشكل هذا. هنا تقدو تشدو الزاوية وتقسموها، تشدو 360 درجة وتقسموها على 8 وديرو هنا لا فالور ديال الزاوية، أولا تخدمو هاد المود با با وتحطوها بحال هاد الشكل هذا تتكملو الدورة كاملة. وفي هاد الحالة غادي يكون عندكم هادو كاملين ترسمو. هنا غادي دوبليكيو هاد لاكوم وتحيدو هادشي اللي هو زايد بحال هكا. تفيني الديسين ديالكم. هنا كما كتلاحظوا هادشي ما بقاش بيض، ما بقاش خضر، يعني غادي نديرو كما العادة. غادي نسيليكسيونيو هادشي كامل ونختارو له كونترانت اوتوماتيك اللي هي هنا.
وحطينا لي كونترانت ديالنا، وغادي تحولوا اللون الاخضر. الا بينتو لي كونترانت غيبان لكم بزاف ديال لي ديمونسيون غادي يخبعوهم. دونك بهذا الشكل هذا اللي هو تقريبي، علاش لان عندي هنا ما محداش الزاويه، انا حاولت نقرب لي ديمونسيون ديالي. دونك دابا غادي ندوزو لهاد لابارتي هادي، قلنا رايون 12، وهنا عندنا هنا طونجونس مع ار 180. اذا ار 180 هو هذا، اذا هذا مع هذا قلنا طونجون على هاد الشكل هذا. بحال هاد الشكل هذا تقريبا. وعندنا واحد عاوتاني واحد السيركل اخر اللي غادي يكون بحال هاد الشكل هكا، وطونجون مع هذا، ولكن عنده نفس السونتر مع هذا، كونسونطريسيتي بحال هكا. على تقول لي باش عرفتيها؟ نقول لك بانه حيتاش عندنا هاد المسافه ثابته ما بين هذا وهذا، يعني هذا رايون 180، هذا غادي يكون رايون 160، وعندهم نفس السونتر. انا غادي نجي وغادي نقول بان الرايون ديال هذا اسيدي نبينو لا ديمونسيون هو، نخدمو بالرايون هو 160. وحنا حطيناه بحال هاد الشكل هذا. غادي نخبعو عاوتاني مرة أخرى لي ديمونسيون. دونك غنبينو غير لي كونترانت جيومتريك. دونك عندنا طونجونت هنا وطونجونس هنا. المرحلة الموالية هي هاد الرايون هذا 14 هنا، 14 هنا، أولا مهم نحطو رايون 14 هنا مرة أخرى. قلنا عندنا واحد السيركل اللي هو غادي يكون طونجون هنا، وغادي نحطو دوبل كليك رايون هو 14. غادي نزيدولو نفيكسيو لا ديمونسيون ديالو. المهم هنا جوسكا مانون هذا مازال كيتحرك، حيتاش مازال بيض، حيتاش مازال متفيكساوش لي بوزيسيون ديالو، نحطوه بحال هكا. عندنا عاوتاني واحد السيركل اخر هنا اللي غادي يكون الرايون ديالو 65، غادي يكون طونجون مع هذا بحال هنا، و اون بليس دو سا هذا وهذا راهم طونجون بحال هاد الشكل هذا، وهذا الرايون ديالو غادي يكون 65 بحال هاد الشكل هذا. غادي يقولك امبوسيبل، واخا اسيدي امبوسيبل ماشي مشكل. غنشوفو المشكل مناش. عندنا الطونجونس هنا والطونجونس هنا والطونجونس هنا، امبوسيبل امبوسيبل ماشي مشكل. هنا عطيني 82 ماشي مشكل. هنا غادي يكون عندنا الاشكال، نحيدوه. هذا نردو لهاد المكان هذا، نحطو السيركل هنا طونجون مع هذا فقط، والرايون ديالو 65. واخا نرجعو عاوتاني مرة أخرى نحطوه بشكل مباشر 65 باش نعرفو الغلط مناش. ما هذا وهذا راهم طونجون هاكا، وهذا وهذا راهم هما طونجون. دابا مبقاش عندي المشكل، حيتاش لحقاش ملي كنت كنتحرك كنفرض انا دي كونترانت بلا ما نعيق بداك لي بروبوزيسيون الزرقين. دابا عندي المسافة ما بين هاد لاكس هذا وهاد هاد السونتر هذا هو 18. اذا غادي نجي هذا خصو يتجر لتحت، خصو يكون تقريبا بحال الوضعية هادي. دونك هاد لاكس هذا اللي دار هاد السونتر هذا ب 18، دونك غادي نبين لي كونترانت. دونك هاد المسافة هادي من هنا حتى لهاد لاكس هذا هي 18، دوبل كليك 18 18. غنخبي عليه كونترانت. دونك ولكن مازال بيض، مازال هادشي ما ديفيناش بارفيتمون. عاوتاني عندي هنا هاد لا ديستونس هادي، هذا خط متصل ومن بعد غادي يدور وغادي يطلع هنا. في هاد الحالة اش غادي نديرو؟ غادي نجيو وغادي نختارو بروفيل، غادي نبداو من هنا،
غادي يكون عندنا واحد البروفيل ديال الديبار من هنا، وهنا غادي نفرضو عندنا من هنا لهنا عندنا غادي يوصل هنا، غادي يوصل تقريبا بحال البوزيسيون هادي، ومن بعد غادي نبدلوها ماشي مشكل. غادي من بعد نقولو واحد 70، نديرو لا لونغور 70، من بعد نبدلوها سي با كراف، من بعد غادي يولي طونجون، غادي يولي عندنا واحد الرايون اللي هو 20 حتى لهاد البوزيسيون هادي، وغادي يطلع، من بعد يولي دروا على هاد الشكل هذا، من بعد غادي يولي كوربي ب 12 طونجونس 12، دونك حتى لهاد تقريبا هاد البوزيسيون هادي تقريبا بحال هاد الشكل هذا. هذا عمل تقريبي، ولكن حنا الهدف بغينا نفينيو هاد المسألة هادي. من بعد غادي يولي عندنا بحال هكا، من بعد غادي يولي عندي واحد لا كوربير أخرى ديال 10 طونجونس أخرى كوربير 10 بحال هاد الشكل هذا، ونحطوه هكا ونفينيو. علاش؟ حيتاش عندنا هذا مع هذا بيناتهم واحد لا طونجونس ها هو تجبد، حيتاش مازال بيض، دونك هادشي قابل للتبدد، دونك مازال ما فيكسيناش. وهذا اون بليس دو سا هوريزونتال بحال هاد الشكل هكا. و اون بليس دو سا عندنا واحد المشكل اخر، عندنا في هاد الحالة هادي عندنا هنا عاوتاني نفس القصة. عندنا هاد المسافة هادي 20، ومن بعد غادي رايون 10، غادي يجيو تقريبا هاد البلاصة هادي، غادي نتراسيو هنا واحد الخط بحال هاد الشكل هكا، ومن بعد غادي نديرولو، المهم غادي نرجعو اللور، غادي نديرو بروفيل من هنا بلا ما ناخدو شي حاجة بروبوزيسيون، نحاولو نحيدو لي بروبوزيسيون. رايون هنا عندنا رايون 10 بحال هاد الشكل هكا، ومن بعد هاد الرايون هذا غادي يطلع ويولي طونجون هنا باراليل عفوا، وبعيد ب 20، غادي يوصل تقريبا حتى لهنا، غادي يطلع هكا دائما طونجون ياك، ومن بعد غادي يدور بواحد 14، ومن بعد يولي هوريزونتال. دونك غادي نحطو الكورباتور ديال 14 بهذا الشكل هذا، ومن بعد غادي يعطينا هاد الخط. هنا كيبروبوزي ليا بزاف ديال الاشياء ونسالي. اذا حنا هذا خصو يكون هوريزونتال، هذا خاصو يكون باراليل لهذا، و اون بليس دو سا هنا كما كتلاحظوا عندنا دي شوز اللي كيخليو هذا فيكسي في هاد لا بوزيسيون هادي. داكور، دونك اون بليس دو سا عندنا واحد المسافة ديال 20 خصها تكون ثابتة ما بين هادو بجوج. دونك غادي نرجع شوية اللور، دونك عندي المسافة ما بين هنا وهذا وهذا ستكون 20 ثابتة على هاد الشكل. غادي نخبي عليه كونترينت، و اون بليس دو سا عندي هاد الرايون ديال هنا ديال 5 ما بين هذا وهذا وهادو، عندنا واحد لا طونجونس. دونك عندنا
وعندنا اون بليس دو سا عندنا واحد لا كوانسيدونس ما بين هاد النقطة هادي، كوانسيدونس ها هي كوانسيدونس. عندنا هذا خصنا نجرو شوية لهنا، وعندنا هذا خصو يتمسح واحد كوما دوبل كليك، هذا خصو يتمسح. دابا غادي نجيب داك السيركل الصغير ديال 5 هنا اونطري. دونك إذا هذا وهذا راهم طونجون، وعندنا هذا مع هذا تا هما راهم طونجون. عفوا هنا غادي نديزاكتيفي هذا، راهم طونجون بحال هاد الشكل هذا. إذا شنو اللي مازال خصنا نفيكسيوه؟ أن هذا خصو يكون هوريزونتال بحال هاد الشكل هذا، وعندنا هنا مازالين هنا هاد الزاوية هادي اللي خصها تحدد كما كنشوفو. دابا حتى هذا خصو يكون هوريزونتال، هذا ديجا هوريزونتال. إذا شنو اخر خصنا نخبعو هاد لي كونترانت. إذا هنا مازال عندنا هاد المسافات خصهم يتحدو لحقاش هادشي مازال قابل للحركة كما كتلاحظوا. دابا خصنا نحدو هاد المسافات هادو اللي عندنا هنا. عندنا هاد المسافات عندنا هنا 43، عندنا هنا 37، عندنا هنا 78، ولكن ما واضحش بالضبط حتى اين بوزيسيون كاينين هاد النقاط هادو، هاد المسافات هادو. غتقدر تقول لي بانه هكا من هاد النقطة هادي حتى لهاد لو بوين هذا ديال فين كتبدا لا طونجونس. دونك غادي نشدو هذا نحيدو هاد 70 هادي، وغادي نختار اسيدي انا كو غادي نجي نفرض، غادي نختار ما بين هاد النقطة حتى هاد النقطة خصها تكون ميزور هوريزونتال، غادي نفرض 78. ونعاوتاني مرة أخرى عاوتاني غادي نجي نفرض ما بين هاد النقطة هادي وهاد النقطة هادي، لأنها ما واضحاش هذا الرسم هذا. غادي نفرض أسيدي 38. ما واضحاش هنا واش أين نقطة، ولكن غادي اون فا لو فير كوميم. دونك ما بين هاد النقطة هادي وهاد النقطة هادي هنا هوريزونتال 38 بحال هاد الشكل هاك. غادي نخبعو هاد لي كونترانت، من بعد عاوتاني لا ميم شوز غادي نفرض ما بين هاد النقطة هادي وهاد النقطة هادي غادي نفرض 43. يعني اللي هنا الموالية، النقطة الموالية، يعني ما بين هاد النقطة هادي حتى لهاد لاكس هذا هنا 43 غادي يعطيني مشكل. دونك هنا خصني نمسح هاد لا كونترانت هادي ونرجع مرة أخرى نشوف شنو عندي هنا اللي خلاه هاد الشكل هذا ما كاملش. نحيد هادشي هنا، نحيد هادو هنا، نحيد هاد الطريف هذا هنا مخصوش يكون، هذا هنا تا هو، هذا هنا تا هو، وغادي نرجع شوية اللور. غادي نشوف شنو اللي خلا كما قلنا هاد الرسم هذا ما يكونش هاد لي كونترانت اللي درنا كافيين. اذا غادي نرجع للرسم ديال مرة أخرى، عندي كاع لي رايهم ديفينين مي نحيد هاد نرجع شوية اللور. هذا إلا حاولت نفيكسيه في هاد البوزيسيون ديجا عندي هنا هاد الديستونس ماشي هي هاديك.
دونك عندي 78 ماشي هي هاديك، عندي 38 ماشي هي هاديك، دونك وهادشي ماشي هو بالشكل اللي كنت كنطمح له، يعني هادشي خصو يزيد يقرب في هاد الاتجاه هذا. غنحيد هاد 78، نحيد هاد 38، وغادي نقلب الاتجاه. دونك غادي نبدا من هاد لاكس هذا، هاد النقطة هادي بالضبط هنا، لهاد النقطة هادي. هنا معلومة أخرى نسيناها هي لا ديستونس 18، دونك غادي نعاودو هاد المسافة هادي لهنا تكون عندي 18. ومن غير هادشي عندي خص يكون عندي لا كوانسيدونس ما بين هاد لاكس هذا وهاد ليليمون هذا، كوانسيدونس. دونك هذا بدا كيتوضح شي شوية. نفرض هاد المسافة هادي اللي هي خصها تكون هاد النقطة هادي 43، 43. مي كما غتلاحظوا ترونات الدنيا شي شوية، سي با كراف، نقد نعاود نشوف الحسابات ديالي مرة أخرى. هذا يهبط شي شوية بحال هكا، دونك ترونات الحسابات خصني نرجع اللور. هنا هذا خصو يكون اوريزونتال، بارفيتمون اوريزونتال. ديجا سي ديجا في. هذا حتى هو خصو يكون اوريزونتال، سي ديجا في. إذا فينا هو المشكل؟ دونك هذا سوبريمي، غادي نرجع شي شوية في هاد الاتجاه هذا، غادي نرجع في هاد الاتجاه هذا، لأنه تو سامبلومون هنا خصني واحد السيغمون ديال 20. هاد المسافة خصها تكون عندي ثابتة ما بين هذا السيغمون هذا، هاد السيغمون هذا خصني 20. غادي نجر في هاد الاتجاه هذا. دابا نقد نمشي مرتاح. دابا نقد نفرض هاد المسافة هادي، لاكس هذا في هاد النقطة هادي هنا 43، 43. من بعد غادي نفرض المسافة ديال هذا، خصو يزيد يتجر شي شوية في هاد الاتجاه هذا. أنا واش عندي لا طونجونس، دونك سي فري. دونك هذا مع هذا خصو يكونو طونجون، اوكي. وهذا مع هذا تا هو خصو يكونو طونجون على هاد الشكل هكا. دابا نقد نفرض المسافة ديال 38 ما بين هاد النقطة هادي وهاد النقطة هادي هنا، هوريزونتال 38. اوكي. دابا غادي نكمل الكوطاسيون ديالي. 78 ما بين هاد النقطة هادي هاد النقطة هادي هنا، هوريزونتال 78. دونك هنا تخلق لي مشكل مرة أخرى، نعاودو نشوفو علاش. نحيدو هاد لا ديستونس هادي ونشوفو. دونك 38، علاش 38 مقداش تتحرك؟ إلا حيدنا هاد لو سيركل هذا نشوفو واش نقدو ندفعو في هاد الاتجاه هذا، أولا إلا حيدنا هاد لو سيركل هذا. غادي نرجعو شوية لور، ندير هاد لو سيركل هذا من هنا، وغادي نجرو في هاد الاتجاه هذا. دونك نحطو المسافة ديال هاد النقطة هادي، هاد النقطة هادي هوريزونتال، نحطو 78. ابري عاد غادي نحطو لو سيركل ديال
لو سيركل الكبير اللي قلنا عليه 180. شوية اللور نحطو هاد لو سيركل اللي فيه 180. 180 وغادي يكون عندنا غادي يكون عندنا نبداو نحطو لي طونجونس صغار، دونك عندنا طونجونس هنا وطونجونس هنا والمسافة ديال، دونك غادي هدا مع هدا عندهم لو ميم سونتر كونسونطريسيتي، وعندنا هدا مع هدا تا هما إيسون. دونك هنا كيما كتلاحظو فهاد الشكل هذا باش يكون عندهم لو ميم سونتر ويكون باش يكون عندهم لو ميم سونتر ويكون هذا طونجون لهذا وهذا تا هو طونجون لهذا، غادي يكون عندنا إشكالية ماشي إشكالية مي خصنا نختارو. دونك عندنا شوفو لا كونسونطريسيتي، نشوفو بعدا لا طونجونس، دونك هذا نرجعو شوية اللور، دونك عندنا بعدا هنا عندنا لا طونجونس نفرضوها بعدا طونجونس بحال هكا. ها هي لا طونجونس الأولى تفرضات بو لي كونترانت، وعندنا حاجة تانية سي كو لا طونجونس مع هاد لابارتي هادي هنا. دونك نديرها مرة أخرى، عندنا هذا وهذا هما يسون طونجون على هاد الشكل هذا. هنا في هاد الحالة غادي نوليو كنتسائلو على هاد لو سيركل هذا واش فريمون لو رايون ديالو كيما قلنا هو 160. دونك هنا في هاد الحالة عاد غادي نقدو نهضرو على لا كونسونطريسيتي بيناتهم. كونسونطريسيتي دونك هنا إشكالية علاش؟ دونك هنا غادي نشوفو المسافة ما بين هذا وهذا بين لا كونترانت، دونك هنا هاد المسافة هادي سي اون سورت دو كونسونطريسيتي ميمكنش. دونك الإمكانية جيومتريكمون كيفاش غادي نقدو نحلوها. نرجعو اللور، دونك ديجا عندنا غادي نحطو المسافة ما بين هذا وهذا اللي حطيناها هي 20 بحال هاد الشكل هذا، ولكن هاد المسافة في حد ذاتها غير في هداك البوزيسيون بالضبط مكتخليش هاد لي زيليمون يتفيكساو. دونك هاد المسافة خصنا نشوفو لها واحد الحل آخر. دونك هي هذا قوس وعندنا طونجونس هنا وطونجونس هنا، اون بليس دو سا اون بليس دو سا بيناتهم لا كونسونطريسيتي، دونك غادي يكون المشكل في البوزيسيون ديالنا في هادو بجوج. دونك غادي ندخل نفرض على هادو، غادي نفرض على هاد لا كونترانت هادي بلوس، ندخل بلوس وغادي نشوف الديتاي ديالها، نحيدها، نحيد هاد المسافة هادي، نحيد هاد لي سيركل هادو، غادي نفرض عليهم لا كونسونطريسيتي. شنو اللي كيخلي ان هادو ملي كنفرض لا كونسونطريسيتي مع انهم ما مرتبطينش مع بعض، ما مرتبطينش مع شي حاجة أخرى. أنا هاد السونتر هذا وهاد السونتر هذا بغيتهم يكونوا لي ميم كوانسيدونس. دونك شنو اللي غادي يخلي لي المشكل؟ غادي نرجع شوية للور، نحيد هاد لو سيركل هذا وغادي نجيب واحد لو سيركل من هاد لو سونتر هذا، شوف هنا عندنا رايون 180، هاد لو سونتر هذا نحطهم بحال هكا.
دونك مكاين حتى شي عيب، دونك بوتيتر غي سي اون ايرور اللي هي غير مقصودة. غادي نعاود مرة أخرى، غادي نزومي ونفرض على هذا باش تهبط شي شوية، هذا مع هذا غادي يكونوا طونجون، مي هادشي مازال هو قابل للحركة. علاش؟ لأن الرايون ما ديفيناش. دونك هنا سامبلومون هاد لو سيركل هذا خصو يكون فيه 160. دونك بعض المرات خصكم تأكدو من لي فالور ديالكم، دوزو بزاف د لي زيتاب عاد تلقاو لا فورم فينا. غادي ندوبل كليكيو، نحيدو هادشي دو بلوس اللي من هنا، دوبل كليك على لاكوم، دوبل كليك على لاكوم، تاكتيفات لاكوم، ونفينيو الديسان ديالنا. نحيدو هادشي اللي من هنا، نحيدو هاد لابارتي هادي اللي من هنا، نخبيو لي كونترانت، نحيدو هاد البارتي هادي من هنا، ونفينيو الديسان ديالنا بشكل أكثر أناقة. إذا بهذا غادي تكون لو ديسان ديالنا كمل. لو سول ديتاي اللي باقي هو هاد لي بتي سيركل اللي عندنا هنا، نتوما نقدرو نزيدوهم، مكاين شي مشكل. عندنا عندنا هذا ريون 6 مهزوزين على واحد لو سيركل اللي هنا. عندنا هذا 65 غادي نحيدو منو غادي نحيدو منو 6 ونحيدو منو 29. دونك 6 و 29 هي 25 هي 35، نحيدوها 65 تبقى عندنا 30. دونك غادي نحطو هنا واحد لو سيركل دو كونستركسيون هنا، غادي نسميوه الضو بحال هكا، نحطو 30 بهاد الشكل هكا، وغادي نجيو نحطو واحد لو سيركل هنا في هاد البوزيسيون هادي هنا تقريبا، نحطوه يكون ان سيركل بلان، ويكون لو رايون ديالو هو 6. ومن بعد غادي نديرو بيان سور هنا غادي نفرضو عليه لي كونترانت، غادي نقولو بأنه البوزيسيون ديال السونتر هذا اكزاكت بالنسبة لهاد لاكس هذا ها هو الأخضر. ومن بعد غادي نديرلو روتاسيون، روتاسيون 5 المرات ديال هذا أبارتي من هاد السونتر هذا بهاد الشكل هذا، في هاد الاتجاه هذا، أولا غادي نرجعو شوية اللور نعاودوه. دونك روتاسيون ديال هذا 5 المرات ابتداء من هاد السونتر هذا في هاد الاتجاه. دونك غادي نسيليكسيوني كلشي ونفرضو لي كونترات اوتوماتيك، ويكون عندنا لو ديسان فيني ساليناه بهاد الشكل هذا. نرجعو لي كونترانت، غادي تلاحظو لي كونترانت لي ديمونسيون في بلاصتهم، هنا غادي نخبيوهم باش يبانو لنا لي ديمونسيون اكزاكت.